أصبحنا وأصبح الملك لله. اليوم فقنا بكير، عنا تجديد هويات، رحنا سجلنا دور وطلعنا، حكولنا انه طول دوركم. فشو كانوا جاراتي حاكي لي انه في حديقة جنب المركز. والله سحبنا حالنا ورحنا، وإلا الحديقة عم يشتغلوا فيها لسه، مو يعني ما جاهزة. وتفرجنا فيها وصورنا وسحبنا حالنا ورجعنا. رجعنا على الهويات ما زبطوا، سحبنا حالنا ورجعنا على البيت. رجعنا تعبانين وتلفانين، ولادي بمجرد ما وصلنا على البيت حطوا راسهم وناموا. فكرت فيهم قلت لا بدهم يفيقوا، بدهم يلاقوا أكلة كذا، شو بدهم ياكلوا كذا هيك. قلت والله ما إلي إلا أعمل فاصوليا حب ورز. جبت هالفاصوليات جهزتهم وغسلتهم وزبطتهم وحطيتهم على النار، سلقتهم وحطيتهم على جنب. شوفوا ما شاء الله هي بعد السلق، أنا جايرة عليهم شوي بالسلق. فجبت عندي بتعرفوا بندورة اللي فرزتها أنا وياكم، جبتها مفرزة دغري بلشت فيها، حطيتها على النار وقلبتها هيك لحتى عقدت، وجهزت التومات وبلشت نزل عليهم الفاصولية، ونزلت عليهم الثوم، نزلت عليهم البهار، فلفل، بابريكا، عصفر، كمون. حطيت لها كمون، تعرفوا الفاصولية بتعمل نفخة، حطيت لها كمون، واي نوع بقوليات بتعمل نفخة حطوا لها كمون لما بتطبخوها. وحركتهم وحطيتهم هيك مشان يتعقدوا. شوف هاي ما شاء الله، هي قبل ما يعني يغلوا، شوفوا بعد ما جهزوا غير شكل. وهلا بلشت بالرز، حطيت الشعيرية وحطيت عليها الزيت وقلبتها لحتى صارت شقرة، ونزلت عليها المي لحتى غليوا. بس غليوا نزلت لهم البهارات، طبعا البهارات اللي بتحبيها. انا دائما بحط حط لها هيل وحط لها ماجي وحط لها ملح، حتى اليوم والله حطيت لها فلفل، انا بالعادة ما بحط على الرز يعني فلفل. ونزلت لهم هالرزات وخلطتهم مع بعضهم وحطيتهم على نار متوسطة لحتى يبلشوا يتشربوا، وبوطيلهم. وزدت لهم هون شوية مي لأنه كان ناقصهم شوية مي، يعني المي تغمرهم يعني لفوق الرزات شي عقدة إصبع بس. شوفوا ما شاء الله لما بيجهزوا. وبالنسبة للطعمة يعني ما بحكي لكم قد ايه طيبة. شوفوا ما شاء الله، شوفوا هاي جهزت أكلتنا ما شاء الله غير شكل طلعت. اللهم أدمها من نعمة واحفظها من الزوال. اعملونا لايك واشتراك، ومع السلامة.